مرحبا بكم طلابنا الأعزاء طلاب الصف الأول الثانوي الصف العاشر لمادة التاريخ. أعزائي الطلبة، درسنا اليوم سنتحدث عن درس جديد وموضوع جديد بين أيدينا، وهو عنوان الدرس كتابة التاريخ. أعزائي الطلبة، بعدما تكلمنا في الدرس الماضي عن علم التاريخ وتحدثنا أنه هو علم يدرس الحوادث والحروب التي حدثت في الماضي منذ نشأة الكون وحتى يومنا الحالي، وبعد أن قسمنا الحوادث التاريخية إما أن تكون طبيعية بفعل الطبيعة أو بشرية بفعل الإنسان المسبب الذي يقود الحروب، ورأينا مجموعة من العلوم كانت مساعدة لعلم التاريخ. طبعا درسنا اليوم سنتحدث ونبحث كيف سيتم كتابة التاريخ. إذن عنوان درسنا اليوم سنتحدث كيف ستتم كتابة التاريخ. طبعا التاريخ بداية أول فقرة هي فقرة التاريخ. التاريخ كما ذكرنا هو علم يدرس الحوادث والحروب التي حدثت في الماضي، فعلم التاريخ يختلف عن العلوم العلمية كالطب والأحياء، لأن تلك العلوم تخضع للتجربة. أما علم التاريخ على عكس تلك العلوم فهو لا يخضع للتجربة. فعندما ندرس معركة دائما إذا انتصر فيها الطرف الأول ليس شرطا أن ينتصر في المعركة الثانية، لأنها ليست مقياس، لأن دائما هناك أثناء الحروب تحدث خيانات من بعض الحرس، أو تحدث مثلا هناك حشود قادمة، مساعدات، دائما أثناء المعركة تحدث تغيرات. لذلك التاريخ لا يخضع للتجربة على عكس الفروع العلمية، فعلم التاريخ قائم دائما على الأشياء الجديدة التي تحدث ويعطينا كما ذكرنا الموعظة والحكمة. طبعا إذا أردنا أن نكتب التاريخ هناك صفات يجب أن تتوافر في هذا الشخص حتى يصبح مؤرخا. فلا أي شخص لا يستطيع أن يكتب التاريخ إلا أن تتوفر تلك الصفات أن تكون لديه. طبعا دعونا نتعرف على الصفات التي يجب أن تتوافر لدى كاتب التاريخ أو ما نسميه المؤرخ. طبعا الصفات، أول صفة عندما نكلف أي شخص بكتابة التاريخ يجب أن يكون محبا للموضوع. فإذا كلفنا شخص بكتابة موضوع تاريخ ولا يحبه لن يعطيه كافة المعلومات التي سيحاول جمعها. فأول صفة أن يكون محبا للموضوع وأن يكون صبورا. إذن أول صفة من صفات المؤرخ أن يكون محبا للموضوع وأن يكون صبورا. طبعا الصفة الثانية التي يجب أن توافر في هذا المؤرخ أن يكون أمينا ومخلصا. كيف أن يكون أمينا مخلصا؟ أن يعطي الحقائق كما هي، أن يكون أمينا للمهنة التي اؤتمن بها، وأن يعطي الحقائق دون تزوير ودون تغيير. طبعا هذه كانت الصفة الثانية من صفات المؤرخ. الصفة الثالثة أن تتوافر فيه ملكة النقد. طبعا كيف هي ملكة النقد؟ أن يحق للكاتب المؤرخ أن ينقد الأشياء التي يراها فيها خطأ. فليس كل كلام يقرأه هو صحيح، وليس كل كلام يسمعه يجب أن يصدقه. فيجب أن توفر لدى الكاتب لدى المؤرخ سياسة النقد، أن ينقد ما هو خطأ. طبعا الصفة الرابعة من صفات المؤرخ الموضوعية وعدم الانحياز لأي طرف. عندما يتم كتابة التاريخ من قبل المؤرخ يجب أن لا ينحاز لعاطفته ولا لدينه ولا لقوميته. فعندما تحدث أي معركة بين الطرفين يجب أن يكون المؤرخ حياديا بين الجانبين حتى يستطيع أن يعطينا المعلومات الأكيدة والنتائج الحقيقية. فجميع الصفات التي يجب أن تتوفر لدى المؤرخ عندما توفر لدى المؤرخ ساعتها في حين ذلك الوقت نستطيع الحصول على نتائج أكيدة للتاريخ. نذكر الصفات: أن يكون محبا للموضوع، صبورا، أن يكون أمينا مخلصا، وأن يستطيع أن ينقد، أن تتوفر فيه ملكة النقد، وأن يكون موضوعيا وعدم الانحياز. طبعا تلك هي أهم الصفات التي يجب توافرها في المؤرخ. طبعا الآن بعد أن تعرفنا على الصفات التي يجب توافرها في المؤرخ دعونا نتعرف على ما هي خطوات البحث التاريخي. طبعا لدينا عدة خطوات يقوم بها المؤرخ بعد أن توفر فيه تلك الصفات. أيضا على المؤرخ هناك عدة طرق يجب إتباعها من أجل الوصول إلى كتابة البحث التاريخي الموكل إليه. طبعا أول مهمة يجمع مصادر المعلومة أو المطلوبة منه. يتم جمع مصادر المعلومات، أكثر من مصدر يتم جمع المعلومات حتى يستطيع كتابة أول خطوة من خطوات البحث العلمي. إذن أول خطوة أن يجمع مصادر المعلومات. طبعا
الخطوة الثانية نقد مصادر المعلومات، وتلك ذكرناها بصفات المؤرخ أن تتوفر فيه ملكة النقد. طبعا هذا المؤرخ بعد أن جمع العديد من المصادر يستطيع الآن أن ينقد المعلومة التي يراها غير صحيحة أو لا يصدقها. طبعا نقد مصادر المعلومات هي الخطوة الثانية من خطوات البحث التاريخي. الخطوة الثالثة القيام بجمع المعلومات. هنا جمعنا مصادر المعلومات، الآن سنبحث عن جمع المعلومات التي نستطيع الحصول عليها من خلال تلك المصادر، لأن المصدر هو يحوي الكثير من المواضيع. فبعد أن جمعنا المصادر الآن نقوم بجمع المعلومات التي تخص المقالة أو الكاتبة التاريخية التي يتم ذكرها. طبعا الخطوة الرابعة يجب علينا أن نحلل النتائج، تحليل النتائج. بعد أن أصبح لدي العديد من المصادر والعديد من المعلومات، وبعد أن أصبح المؤرخ بدأ ينقد الكلام الغير صحيح، عليه الآن أن يحلل النتائج ويرى بعينه ما هي نتيجة تلك المعركة أو ما هي نتيجة هذا القائد الذي قتل، ومن خلاله يتم كتابة موضوعه التاريخي. إذن عدة خطوات: أولا يتم جمع مصادر المعلومات، الخطوة الثانية يتم نقد مصادر المعلومات، الخطوة الثالثة القيام بجمع المعلومات، والخطوة الرابعة تحليل النتائج. طبعا تلك الصفات التي توافرت فيها المؤرخ وتلك الخطوات التي قام بها المؤرخ، بعد أن يكتمل عمله هناك لدينا مصادر للتاريخ. مصادر للتاريخ، طبعا تلك المصادر تفيد المؤرخ أثناء كتابته وأثناء بحثه. طبعا المصادر تقسم إلى نوعين، إما أن تكون أولية وإما أن تكون ثانوية. طبعا مصادر أولية هي يكون المصدر الرئيسي دائما، المصدر الثانوي دائما يأتي بالمرتبة الثانية بعد المصدر الرئيسي. طبعا المصادر الأولية، كيف نحصل على المصادر الأولية عند كتابة بحث أو البحث عن موضوع ما؟ نستطيع القول أنه نحصل عليه من خلال الكتابات القديمة، من خلال الكتابات القديمة الموجودة لدى حضارات قديمة مثل حضارة وادي النيل، تاريخ وادي النيل، فنحصل عليها من الكتابات القديمة. طبعا المصادر الثانوية هي لا تعتمد على الكتب، لكنها تعتمد بالأكثر على الأساطير والملاحم، فهناك كثير من الأساطير والملاحم التي حدثت في التاريخ، نذكر منها ملاحم هوميروس وتراجيدات سوفوكليس. طبعا جميع تلك الملاحم نعتبرها مصادر ثانوية تساعد المؤرخ في كتابة بحثه التاريخي الموكل إليه. طبعا الآن بعد أن تعرفنا على مصادر التاريخ سنعرف ما هي أنواع التاريخ. طبعا عندما توكل أي مهمة لباحث تاريخي أو مؤرخ تاريخي يجب أن يختار النوع التاريخي الذي يختاره. فلدينا بالتاريخ ثلاثة أنواع. النوع الأول هو التاريخ القصصي. طبعا من خلال الاسم واضح أن التاريخ القصصي يتحدث عن القصص التي حدثت في التاريخ. طبعا أكبر مثال للتاريخ القصصي عندنا التاريخي هيرودوت، وهو الملقب بأبا التاريخ. طبعا هيرودوت هو الذي دائما يعطينا أي معلومة عن التاريخ تروى على شكل قصة، لذلك نسمي هذا التاريخ بتاريخ القصصي. طبعا النوع الثاني وهو علم الأساطير. طبعا ما هو علم الأساطير؟ هو خاص بالثقافات. طبعا ماذا نقصد بكلمة أسطورة؟ كلمة أسطورة وهي خارقة جزء من الحقيقة، يعني فيها شيء قليل يصدق وما تبقى هو من وحي الخيال، فنقول عنه أسطورة، وخاص بالثقافات التي كانت قديمة. فالعلم الثاني يأتي بالمرتبة الثانية بعد التاريخ القصصي. نلاحظ أن التاريخ القصصي هو يحتل المرتبة الأولى، لأن معظم أحداث التاريخ تدور بشكل قصة حتى يسهل علينا فهم التاريخ. أما علم الأساطير فعندما يكثر فيها المبالغة والخيال فيصبح في ذلك الوقت أن تلك تنتمي إلى علم الأساطير. طبعا المرتبة الثالثة وهي الملحمة. طبعا الملحمة هناك فرق بين الملحمة وعلم الأساطير. الملحمة هي التغني ببطولة على شكل قصة شعرية أو أبيات طويلة. طبعا هي تلك القصة الشعرية الطويلة تتحدث عن بطولة، عن انتصار، عن قائد تاريخي، نحن نسميها ملحمة. طبعا هي البعض من الملاحم هي مجرد أحداث خيالية، يعني هي تفوق خيال علم الأساطير. علم الأساطير يوجد فيها جزء من الحقيقة، أما الملحمة فيها مبالغات أكثر من علم الأساطير. من أجل هذا الشيء هي وضعت في المرتبة الثالثة وهي الملحمة. طبعا نلاحظ أن أنواع التاريخ حسب الأهمية: تاريخ قصصي
يمثله هيرودوت، وعلم الأساطير خاص بالثقافات القديمة، طبعا في جزء من الحقيقة. والملحمة عبارة عن تغني بقصة شعرية طويلة أو أبيات ترثي أحد الأبطال التاريخيين. طبعا البعض من الملاحم هو مجرد أحداث خيالية. أعزائي الطلبة، بهذا نكون قد أنهينا درسنا اليوم، طبعا وهو الدرس الثاني من الوحدة الأولى التي تحدثنا بها عن كيفية كتابة التاريخ. وشكرا لكم أعزائي الطلبة على حسن الاستماع.